الاخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. اش كتعاود؟ والله الا لا بخير وخبر كاين من الخدمة، ما بخير. بارك من الخدمة بعدا، ما خدام ما والو. خدامين اخويا، اش درا علينا ال patron، قال لك نتوما ما شيفورات ما توزع. انت شيفور؟ كتخدم شيفور؟ كنخدم شيفور. كون كنتي كتخدم مغني كون راك لاباس عليك. كنت نخدم مغني نهز البوط انا، كون راني في فرنسا. كون راك بحال سعد مجرد مشدود. يعوذ بالله من الشيطان، ما كنتش ندير ميكروبات مالك. مشى شدو قصر مع وحده، راه شدو ودخلوه للحبس. سعد مجرد قال لك حقا كيمثل المغرب، قال لي ناضي يمثل المغرب في الشطيح والعرا، المغرب ما كيمثلوه حتى حاجة زينة. قال لي ناض جايبين حق سعد مجرد للصحراء عاطينهم مليار. ليش جات هاد مليار؟ حرر صحراء. ليش جات؟ يلا وريني انت ليش جات هاد مليار. يلا مشى كان هاز كلاطه في صحراء، دار طانقه في ودنو يقد يهز تزرواط هذاك. سعد مجرد. سعد مقرد هذا، ماشي سعد مجرد. راه كيدوز في الحق دابا. خليه يكون عليا، انا كنحكموا عليه ب 30 عام شنقا. يكون انا هو اللي ننفذ هذيك المشناقه. اعدام. اعدام والله تنشنقو ماشي حقه. كيجيبوا لساره كيغني طب طب كيدي مليار، كيقول لي دلاعك. هو راه كيغني انا ماشي ساهل. انا ماشي ساهل، انت باغية واحد. انت ماشي ساهل، قاعدة بي خضر كتلاقى مع الكوميسيريه. قاعدة بي خو. قول لهم انا ماشي ساهل. غيدخل هاد الحباسه ديال فرنسا. هاد الحباسه ديال فرنسا معاك طوين كاع عندك والله تيغتصبوا. لقى شي pauvre تما مقاود عليه اكثر مني، تا هو طالع ليه الدم، جرى عليه ال patron. كحلة زحله عندو والله تيدير لك انك التواضع. التواضع. سعد مجرد. كنشكروك على التواضع ديالك. وفي خاطر الناس اللي كيعرفونا ويحبونا ويسولوا علينا، وفي خاطر عاصمة الاجرام. تبارك الله عليك. الله يحفظك.